صفر، بس اريد اتأكد انتم ملقحين لو لا. احنا ما عندنا اطفال، ما عندنا. عجب، شنو السؤال السخيف هذا؟ شنو شعجب؟ جاي على معرض وما لقيت سيارات؟ بيت ما بيه اطفال، اكو عائلة عندها اطفال، اكو عائلة ما عندها. اي صحيح، بس يعني اريد اعرف المشكلة بيك لو بالمرة. هذا مين هذا السخيف الجايب لي من الصبح؟ ماكو مشكلة، ماكو، احنا مو مخلفين، ماكو مشكلة. ادري هسه اذا ضايج شكو طلعت لي، خلي يطلع لي واحد غيرك. بس انا بالبيت قاعد وحدي، ومرتك تشتغل وانت نايم للظهاري. لا حول ولا قوة الا بالله. لك ابني اكو ناس شغلها يخلص الفجر تنام للعصر. يعني انت شنو تشتغل بملهى حضرتك؟ لك شنو هالحكي هذا؟ يا ملهى ابني يا ملهى، لعد شنو الشغل بالليل بس الملاهي؟ لك هسه انت شنو الامن الوطني والمنطقة؟ لك شنو انت؟ هسه انت تصيح هاي بدال ما تضيفني، بدال ما تقول تفضل روح بابا. عم كلاص شاي؟ ما عندك شاي، خير قرميده بطل ماي؟ ما عندنا ماي، ما عندنا. صدق كذب؟ انت وين رايح؟ وين تريد تنام؟ الساعة 12 الظهر عمي، حتى المطاية طلعت للشغل. رحم الله والديك، وهذا السخيف شيء. زين بس كنك لي هاك، كنك لي هاي التليفون. شو كنك لك؟ على الواي فاي مالتكم شبيك؟ هذا مين جاي هذا؟ فقرة لوحده. شو اسمها شبكتكم؟ شو اسمها؟ حبيبي ما اعرف ال password، ما اعرف ال password. ليش ما تعرف ال password؟ لعد من يعرفه؟ لا حول ولا قوة الا بالله. مرتي تعرف وانا ما اعرف. اريد اخابرها اقولها شقد ال password. تليفوني جوا ما بي حيل اجيبه. عم اعطيني رقمها وانا اخابرها، اعطيني رقمها. انا ال password ما انطيتك اياه، اعطيك رقم مرتي. هسه بس ارد كأنك حتى خابر الولد. ماكو، احنا هسه ما نجدد اشتراك. روح انا اقول لك كأنك واني 20% شحن، بس خل اشحن، خل اشحن. وين تشحن؟ وين تشحن؟ انت منين جاي؟ انت غير شنو ماكو شاحنة ايفون؟ ماكو شاحنة، ما عندنا ايفون. دروح بابا دروح، دروح. انت منين جاي؟ عرفتي؟ زين بس طلع لي صوندة خل اغسل السيارة. يا سيارة؟ سيارتي هنا حمت والله. لك انا كفيل بيك، انا خما كفيل بيك. هنا بالطرمة مالتك شبيك؟ دخلت سيارة الطرمة؟ ايه؟ دخلت طرمة العمارة سير من الصبح. الله يخليك انت مدري منين انت؟ استغفر الله. دروح الله يخليك، دروح الله. دق دق دق. الو، وين صرت سرمد الخاطر الله؟ انا بنفس الفرع مالتكم. هاي العمارة اول ما تطب على اليمنى واول شقة على.